السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخوات. اليوم إن شاء الله غنجيكم إن شاء الله جيتكم فيديو جديد غيعجبكم. هنايا هذا الحامض المرقد، ماشي مصير، المرقد على الطريقة الروسية، يعني ناجح 100%، يعني جربوا غادي يعجبكم. هنا خذوا أي حامض بلدي رومي، هذا رومي عشان تشوفوا الحجم ديالو كبير، هذا ديال البني ملال، يعني زوين فيه الماء وزوين ماشي ناشف. يعني تنغسلو الحامض مزيان وتنحكوه بالشيته وتنشفوه، ولا او ما نشفوش بلاش، راه اصلا غيترقد في الماء. وكناخذو واحد السكين يكون ماضي ديال ال dessert، وكله تنخرجوه بهذاك السكين، تنديرو الثقب في الحامضه كاملة كندورو عليها. وهنايا عندي هذا الفلفل الحار والثومه بالقشر ديالها، كنديروه هنايا كنديرو في القرعة، تنرميو هكا عشوائي، تنرميو هوك وهوك وهوك. وكنديرو حتى وراق سيدنا موسى، انا نسيت ما درتهمش، هما راه كيدار فيهم، انا نسيت ما درتهمش. كديرو شي جوج ورقات ثلاثة هكا صافي، وكنضغطوا على الحامض مزيان، ما تنخليوش، نحاولوا نضغطوا عليه، نحاولوا اننا ما نخليوش الفراغات، نحاولوا ما امكن. الا كان حامض صغير غيجي مزيان، هذا حيت اللهم بارك ما شاء الله حامض كبير ما شاء الله. وهذا الحامض صدقوني راه ما حطيته فيديو، حتى اني كنت مصايبه من قبل حامض بحالو مرقد، يعني حتى رقدت واحد الحامض قبل منه وجربته، يعني صدق قلت نشاركو معاكم باش تعم الفائدة، يعني تيجي ناجح الا تبعتو غير طريقه مزيان. هو الحامض يتغسل ويتكا كامل تكي وتخرجوه بالسكين ضروري صافي. وهنا كناخذوا الملح، هذه راه فيها رابعه، هذه الباكيه فيها رابعه، اللي فيها كل باكية هنا فيها رابعه. يعني كناخذوا واحد الاناء وكنديروا فيه الملح، كنديرو هنايا درت رابعه شفتوها، يعني درت نص كيلو هنا ديال الملح، درت جوج باكيات او باكية كبيرة. حاول شوية نحيد الفلاش باش يبان لكم الغرام صافي. وكنديرو الماء مزيان، تنخلطوه، ندوبو ديك الملحة في داك الماء، عين الماء من الروبيني ما سخون ما والو، كندوبو ديك الملحة، خاصنا نخلطو تدوب ديك الملحة باش تمشي كاملة في داك الحامض، ندوبو مزيان، تبقاو نخلطو هكا تيذوب الملح في الماء. صافي كنخلطو مزيان، ملي تذوب ديك الملحة كنخويوها هنا على الحامض. هذه بنتي باركه حدايا شاداها، حتى ندير المونتاج تنحيد الصوت يكون عادة كندير المونتاج. صافي كنعمرو ونغطيو، ملي تنعمرو يعني الحامض خاصو يتغطى بالماء، وعاده كنديرو الزيت، هذا الشو كنديرو نغطيوه بالزيت باش يعني هو كمادة حافظه. صافي كنسدو عليه وكنبقاو نخلطو مرة كنبقاو نحركو مرة نبقاو نحركو صافي، تنخليوه حتى كيرقاد صافي، راه بالزربه تيرقاد. هذا ما كان، وصلنا لنهاية ديال الفيديو، ما تنساوناش من like و partage قناة مع الاحباب والاصحاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.